يعتبر المسرح الروماني من عجائب الفن المعماري للحضارات القديمة. قد كان الإغريق هم أول من عرف المسارح في العصر القديم. إذا كنت قد زرت أحد المسارح الرومانية فلا شك أنك انبهرت بروعة التصميم ودقة الأداء اللذين بقيا على حالهما منذ قرون طويلة، وربما تساءلت يومها وأنت تتجول في المكان عن تاريخ ذلك البناء الأسطوري. خلال هذه الدقائق سنسحبك في رحلة مع تاريخ المسرح الروماني منذ نشأته مرورا بالتطورات التي مر بها حتى يومنا هذا كما نعرفه، فابقى معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. الملعب أو المسرح أو المدرج الروماني بناء مستدير أو بيضاوي لعرض الألعاب المختلفة، تتوسطه حلبة العرض ومن حولها مقاعد النظارة تتدرج من أسفل إلى أعلى. عندما أخذ الرومان المسرح من الإغريق أدخلوا عليه من التطورات ما خلع عليه طابعا مميزا، بعيدا عن البساطة التي كانت طابعا مميزا للمسرح الإغريقي، حيث كانوا ينشئون مسارحهم على أرض مائلة طبيعيا، ويعتبر جيدا في الصوتيات والرؤية، كذلك بجانب بساطته في التنفيذ. أما الطراز المعماري الروماني للمسرح فكان ينشأ على أرض مسطحة تقريبا بشكل نصف دائرة على أساس مبنى قائم بنفسه له حوائطه الخارجية المميزة، وينقص هذا المسرح البساطة بالمقارنة بالمسرح الإغريقي. في الطابع المعماري للرومان أصبحت أماكن المتفرجين لا تستند إلى جوانب الجبل كما كان عند الإغريق، بل كانت تشيد مستقلة على مجموعة من العقود الحجرية على شكل نصف دائرة، وازداد الجزء الخاص بغرف الممثلين تعقيدا كما ازدادت جدرانه ارتفاعا، بحيث أصبحت تصل إلى مستوى أعلى صف من صفوف مقاعد المتفرجين، مع تزيين الواجهة المقابلة لهذه المقاعد بصفوف من الأعمدة تقف فوق بعضها بعضا. كذلك أصبحت مختلف أجزاء المسرح مترابطة بعضها ببعض بحيث تكون وحدة متماسكة. في عام 150 قبل الميلاد قامت محاولة لبناء مسرح خشبي دائم أوقفها مجلس الشيوخ الذي رفض السماح باستعمال المقاعد. هذا على الرغم من أننا نسمع حتى في عصر مبكر عن تمثيليات تعرض في السيرك كان في استطاعة المتفرجين مشاهدتها جالسين. لكن حدث في عام 58 قبل الميلاد أن سمح ببناء مسرح خشبي عظيم، وبعد ذلك ب3 سنوات بنى بومبي بروما أول مسرح حجري، وقد سماه بالكولوسيوم وأيضا بالأنفيتياتر الفيلافي، لأنه كان قد بني تحت حكم الأباطرة الفيلافيين فيسباسيان وابنه تيتوس، وسوف نتحدث عنه في آخر فيلمنا الوثائقي. كان يوجد في المدرجات أماكن خاصة للمتزوجين والشباب الذين يرافقهم أوصياؤهم والخدم والنساء، وكان الكولوسيوم غير مغطى، لكن في حالة سقوط المطر كانت توضع فوقه مظلة كبيرة. تتكون المسارح الرومانية من صفوف كثيرة مقسمة ل3 درجات خاصة اسمها كافيا، وتطابق هذه الدرجات الطبقات الاجتماعية المختلفة، وتعرف الصفوف السفلى من المدرج بإيما كافيا. تعتبر أفضل المقاعد في المسرح، وهي مخصصة للطبقات الاجتماعية العليا. أما الصفوف الأعلى درجة منها فتعرف باسم ميديا كافيا، وكانت مفتوحة للعامة. كانت في الواقع مخصصة فقط للرجال، أما النساء والأطفال فكانوا يجلسون في مدرجات المسرح الأعلى والتي تعرف بسوما كافيا. عندما نأتي إلى جانب الفنون المسرحية نجد أن أول مسرح روماني تم إنشاؤه عام 80 قبل الميلاد في مدينة بومبي. قد أخذ الرومان فنون المسرح عن اليونانيين، لكنهم لم يحاولوا في البداية تأسيس فن خاص بهم، بل كانت جميع المسرحيات الرومانية تقريبا تقليدا أو ترجمات فضفاضة للدراما اليونانية إلى حد أدائها بالزي اليوناني. وبحسب ما ورد في كتاب المسرح الروماني ربما كان سبب ذلك أن الشعب الروماني كان محبا للحروب، فكانت المسارح بمثابة بدعة بالنسبة له، فلم يعرفوا فن الفرجة سوى في السيرك. كانت العروض المسرحية في البداية تقام على نطاق ضيق، إذ يتم استدعاء الراقصين من إتروريا ليمارسوا الرقص على ألحان الموسيقى، لكن على الرغم من الافتقار إلى الأصالة التي أظهرها المسرحيون،
إلا أن الرومان كانوا يتمتعون بروح فكاهية، فقد كان هناك في إيطاليا عدد من التقاليد الكوميدية المحلية التي ساعدت في تشكيل أسلوب الكوميديا الرومانية. من بين تلك التقاليد ما عرف بمسرحيات الفيلاكس التي ظهرت في القرن الرابع قبل الميلاد. هي مسرحيات هزلية مرتجلة كانت موضوعاتها تدور حول تماثيل من الأساطير والحياة اليومية. ارتدى الممثلون فيها أزياء وأقنعة شبيهة بتلك الموجودة في الكوميديا اليونانية القديمة. كانت الألعاب البهلوانية والمشاهد الهزلية مكوناً رئيسياً في ذلك النوع من المسرحيات. تطور المسرح الروماني بعد ذلك عندما قام ليفيوس أندرونيكوس في القرن الثالث قبل الميلاد بكتابة مسرحيات ذات حبكة درامية، لكن تلك المسرحيات كانت تقليداً للمسرحيات اليونانية. أيضاً فقد ظهر في هذا القرن وتحديداً في عام 264 قبل الميلاد نوع من المسرحيات الغريبة، وهو نزال المجالدة، حيث يتم جلب عبيد أو أسرى يقاتلون بعضهم حتى الموت لإمتاع الجمهور. وكانت خشبة المسرح أيضاً تعرض تنفيذاً واقعياً لإعدام المجرمين الذين كانوا يجلبون إلى المسرح لهذا الغرض. الغريب أن ذلك النوع من المسرحيات قد لاقى رواجاً كبيراً لدى المشاهدين الذين كانوا يرتادون المسارح خصيصاً لأجل عروض نزال المجالدة. كما راجت أنواع أخرى من المسرحيات الخطيرة، فقد فضل عامة الناس الملاكمين والوحوش والمعارك البحرية الوهمية على الدراما، فكان الممثلون والمسرحيون يميلون إلى تكييف أسلوب عروضهم المسرحية وفقاً لذلك، وذلك لإرضاء الجمهور. لكن بالرغم من ذلك الانحطاط الذي كان عليه المسرح الروماني في بداياته، فقد كانت هناك مسرحيات تراجيدية مثل أخيليوس وحمام هيكتور وتيلامون للكاتب إينيوس، وأخرى درامية كتلك التي كتبها ليفيوس أندرونيكوس، غير أنها لم تلقى في البداية رواجاً كبيراً نظراً لطبيعتها الخشنة من ناحية، ولأن الكتاب والممثلين كانوا يخشون من أن تقودهم إلى السجن إذا ما تضمنت أي تلميحات سياسية يمكن أن تغضب السلطة، كما حدث مع ليفيوس من ناحية أخرى. ثم تطورت المسرحيات الرومانية مع نهاية القرن الثاني قبل الميلاد، إذ بدأت مرحلة كتابة التاريخ الأدبي في روما، وقد كانت تلك خطوة هامة للارتقاء بالمسرح الروماني أعقبتها تطورات عديدة حتى وصلت إلينا في شكلها الحالي. هذا وقد أنشأ الرومان عدة مسارح في مختلف البلاد التي استولوا عليها إبان الإمبراطورية الرومانية، لتبقى تلك الآثار شاهدة على تلك الحقبة الهامة من الزمن. لعل أشهر المسارح الرومانية القديمة هو مبنى الكولوسيوم، فكان فيسبيسيان وهو الذي بدأ المدرج الفيلافي، وهو الاسم الذي كان الرومان يطلقونه على الكولوسيوم، كما كان تيتس هو الذي أتمه في عام 80 للميلاد. وقد اختار فيسبيسيان لبنائه البحيرة التي كانت في قصر نيرون بين التل الكائيلي والتل البلاتيني، شيد من الحجر الترافتيني على شكل إهليليجي يبلغ طول محيطه 1700 قدم، وكان ارتفاع سوره الخارجي 157 قدماً. كان مقسما إلى 3 طوابق، يقوم بعض طابقه الأول على أعمدة تسكانية دورية، ويقوم طابقه الثاني على عمد أيونية، والثالث على عمد كورنثية، وبين كل عمودين عقد. كانت الدهاليز الرئيسية مسقوفة بأقبية أسطوانية تتقاطع في بعض المواضع على طراز أديرة العصور الوسطى. كان داخله مقسما أيضا إلى 3 طبقات تستند كل منها إلى أعمدة، وتنقسم إلى الحلقات من المقصورات والمقاعد، متحدة في مركزها تقطعها طرقات ذات درج، فتقسمها إلى أوتاد. يبدو داخله للناظر إليه في هذه الأيام كأنه كتلة ضخمة من البناء، قطع فيه صانع جبار عقودا وطرقات ومقاعد. كان داخله يزدان بالتماثيل وغيرها من وسائل التجميل. كانت كثير من صفوف المقاعد مصنوعة من الرخام، وكان للمدرج 80 مدخلا خصص منها للإمبراطور وحاشيته. كانت هذه المداخل والمخارج تكفي لإخراج الجماهير الغفيرة التي تملأ هذا المدرج الضخم في دقائق معدودات. كان يحيط بالحلبة التي يبلغ اتساعها 287 قدما في 180 سور يبلغ ارتفاعه 15 قدما، يعلوه دبرزون يحمي الآدميين من وحوش الغاب. ليس الكولوسيوم من المباني الجميلة المنظر،
وإن ضخامته نفسها لتنم عما في الطبيعة الرومانية من خشونة، كما تكشف عن ما فيها من عظمة. وكل ما يمكن أن يقال في مديحه أنه أكثر الخرائب التي تركتها الحضارة الرومانية القديمة روعة.